Coucou les amis, صحة فطوركم. جيسبر راكم بخير. توجور معكم كوكي كوافير استيتيك. اليوم نوريكم كيف تخدموا اومبري ماشي بالياج اومبري باسكو جاي غير لتحت بصح طبقه بطبقه ماشي شارجي، يعني حسب طلب الزبون. احنا ما بغاتوش شارجي، بغاتو خفيف يعني دي غوفلي. دونك كيما راكم تشوفوا هاوليكم شعرها سرحتو، يعني غير بو خفيف بالسيشوار، ماشي كاع كامل، يعني غير بغوشينغ خفيف. سيباري على 4 كيما راكم تشوفوا. هنايا عندها لاباس تاعها طبيعيه، وتحت دايره الكيستينائي الفاتح لو شانتان كلار درجه رقم 3. هي شوفوا من الاحسن انكم تسيباروه كيما هكا في، على بال واش باش يجيكم مموج ودبر راسكم. يعني هنا لا سيباراسيون نتوما احرار، ولا في البرودوي كي ابليكوه في ولا هكا انكليني جهه بجهه. دبر راسكم. شوفوا انا هنا شندير نكريبي، شوفوا بعد شندير مول كريباج ندير، ولا تستخدموا لا تكنيك اختوش تاع راكم تعرفوها تاع الهواء. تهبطوا هذاك الشعر النابت هذاك الزياده، يهبطوا لكم الهواء، يعني هذاك البيبي هير. تخلوا غير الفوقاني هذاك هو اللي يديروا فيه البرودوي بليتو الفوقاني، وتحتاني تخلوه بجهه. هنا سمحوا لي ما انتبهتش باللي المتربصه تاعي راها داخله في الكاميرا. دونك شوفوا انا علاه باش ندير بانس، على بال واش باسكو باش الشعر ما يغبنكمش وما يزلجلكمش بالذات المبتدئات. شوفوا هنايا كانت كاينه عندي اون سباتول وهملتها حتى نشري وحده. شوف ابليكي الومنيوم، هذا خاص هذا تغسلو تعاودوا تخدموا به ما يتقاسش، خاص بالشعر بالرولو، يتباع كبير جاي ثقيل وما يطيحش وما يتلبسش. خدمت به هذه المره الرابعه ولا الخامسه. شوفوا راني سيباري، وهنا غادي ندير لها صح درت لها هادو زوج تحاتا شارجي، بصح دوك تشوفوا ترماركون نبدا ندير لها وحده بوحده وحده بوحده وحده بوحده وحده بوحده باش ما يجوهاش شارجي. هي قالت لك ما نحوسهمش شارجي. وهنا حاجه ما انتبهتلهاش، انها دايره بالياج ومفصياتو لتحت برقم 3، ما انتبهتش هكاك مالغريتو شعرات تكسلوا لها شويه لتحت يعني. قلت لها كاينه حاجه قبل طروا، قالت لي واكو دايره بالياج، قلت لها كون قلتي لي مي الحمد لله شعرها ما طاحش ولا حاجه، مي كاين شعرات تكسلوا لها. دونك حذاري سقسوهم بيان على ليستوريك، يعني ما تحكموش غير على عينكم وانسيستو. كي تقول لك راني دايره هذاك النيميرو قولها صح قبل داك النيميرو واش كنتي دايره. يعني انا شوفوا خبره سنوات ونحشات لي، معليش الحمد لله يعني كانت ريزولطا شابه. شوفوا الطريقه جد سهله، وخدموا الطريقه هذه تاع لابينس تساعدكم بالبزاف. كريبو شعر طلعوا كاع هذوك داك البيبي هير، هذاك الشعر اللي نابت جديد اللي يبقى غير هذاك اللي طويل كامل، وتكملوا بهذه الطريقه. حتى في لي كوتي، انا لي كوتي هنا ما صورتش باسكو وجه الزبونه. كي تسيباروه تسيباروه عوج مايل مايل، ما تسيباروش خط باش يجيكم الاومبري تاعكم شباب، ما يجيكمش خط واحد، فهمتوني؟ دونك هاهو ليكم. شوفوا طريقه جد سهله، ورانا طالعين. بالك راكم تريماركو وحده نكريبوها ونديرو فيها البرودوي، وحده لا، وحده بوحده وحده بوحده. انتبهوا راهم منا ومنا. شوفوا هاي تسيباري، شوف وحده هاك، وحده تروح منا ومنا في لي كوتي، وحده الومنيوم وحده تروح منا، وحده الومنيوم، يعني باش ما يجيهاش شارجي. يعني هنا تقدروا تخدموا شارجي بصح شوفوا لا كليون تابعيه، باسكو هي اخر مره حسين ما حكيت بلي يخدموا لها بالياج، ما كريباو لها شعرها ما والو غير في الالومنيوم، وشرجوا لها شعرها ديريكت جاها خط واحد ما عجبهاش. مي فريمون راحت ساتيسفات وفرحانه، بغاتهم غير خفاف. دونك كيما راكم تشوفوا بغيت نحط لكم لا لوسون، يعني عبالي بلي تحتاجوها في العيد. يعني هنا دائما البودره انا نوصيكم في البالياج في لومبري ديروا كيله بكيله ولا كيله بكيله ونص، ما تخفوهاش باش ما يسيل لكمش لو برودوي، او ان ميم طون ما يغبنكمش ابدا. اي بودره زرقاء مع اوكسيدون 30 عيار 30. يعني تقدروا تخدموا بالبلون ستوديو تاع لوريال، بلون ميران، بزاف اللي سقسوني في لي كومونتير. وعلى بالي بزاف لي كومونتير اللي راهم يسقسوني راني دايره بزاف امور بزاف دروس يوميا نلقاهم في لي كومونتير، يوميا يوميا يوميا. دونك شوفوا يعني الدروس كامل تاوعي تلقاو كلش، يعني والله تلقاو شرح وصوالح والله بالدراهم ما يوروهم لكم. دونك ها شوفوا دروك راني سيباري 3 ماشي غير زوج، باسكو طلعت الفوق والراس راه عريض. شوفوا كيفاه راني نخدم فيه. تقدروا تخدموه به، انا ما نبغيش نخدموه به، نخدموه كيما هكا. شوفوا كيفاه راني نحل في الشعره ونزيد لها لداخل في البرودوي،
يعني شعره نعطيها حقها وزياده. شوف دروك من بعد نروح لي كوتي. دونك هاهم ليكم، شوفوا ميم با نصف ساعه وطلعوا لي هذوك تحاتا، هاهم ليكم خرجوا لي. دونك ما خصنيش نخليهم يزيدوا يطلعوا اكثر من هكا، راهم صافيين بيضين، ما نزيدش عليهم. شوف كيما هنا هذه مازال فيها شويه برتقالي، غادي نزيد لها شويه برودوي ايا ونغلق عليها. تشوفوا البرتقالي لتحت توجور لي بوينت هما اللي ما يخرجوش. دونك كيما راكم تشوفوا، شوفوا خرجت هذيك تاني، وسحبوا البرودوي باش ما يبقاش يسيل على بعضه، او ميم طون تنقص لا رياكسيون، يحبس التفاعل. شوفوا هنايا، شوف سحبت وشفت باللي مازالت بلاصه فيها البرتقالي، وزدت لها برودوي. تكملوا بهذه الطريقه حتى للامام، يعني طريقه جد سهله. راني دايره ديجا اومبري كيما هكا بصح مشارجي كامل من قبل، يعني اللي تحب تشوفوا راه في قناتي. شوف انا كيفاش نعرف، شوفوا نسحب اللون، شوفوا نفيريفي، شوفوا كيفاه نفتش، ماشي غير نشوف بعيني نروح نغسل كلش. لا هنا عندكش هذه كاع ما وصلناش للقدام، ما ابليكيناش للقدام، اخذنا ساعه ونصف ابليكاسيون تاع برودوي برك. صافي رولاني خرج قبل الامامي، يعني من بعد زدنا واحد اون دوميور ولا باه طلع كلش. اون دوميور 45 مينوت يدي الوقت. دونك هنا الزبونه جات بالك 10 هكا، 10 ونص بدينا على 10 هكا، ايه 10 بالك خرجت مع الظهر، مع الوحده، باسكو لا غالب لا تكنيك تدي الوقت. شوف لا فيريفيكاسيون. دونك جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو، عجبتكم لا لوسون، يعني مشي تروحوا تحلوهم كاع وتغسلوهم، فيريفو اللي ما خرجتش مع لي زيدوها البرودوي وخلوها عطوها وقتها. شوفوا كيما هنا راه البرتقالي. يعني درت فيديو سريعه هنا، سمحوا لي باسكو ما عنديش لا كونيكسيون لي في، راني نسي المهم ندير لكم دروس يعني تفهموا برك، على بالي باللي شاطرات ما نخافش عليكم. وسمحوا لي على الكاميرا باسكو تليفوني شويه عيان، يعني بزاف لامي كومونتيو لي على الصوره، مي للاسف هذا ما كان. هذه اللي كاينه، هذه الحاضره. بلوطا ان شاء الله يفتح ربي ونشري ان كاميرا بروفيسيونيل سبيسيال بور يوتيوب، يعني على جال يوتيوب نشريها. دونك شوفوا دوك كي نكمل كامل يخرج لي شعر كامل، نسحب منه كامل برودوي، نحي كامل الومنيوم. شوف ومن بعد نروح نغسلو عادي، ما درت لا رينساج لا والو، غسلتو شلتو شامبوان ماسك، ومن بعد درت لها بروشينغ واوندوليته. ها هو ليكم شوف ها هو ليكم كامل، والله ما درت له حاجه. جيسبر تعجبكم لا فيديو، ها هي ليكم لا لوسون، جيسبر تعجبكم برك. دونك اش نقول لكم، ما تنساوش تجمجموا لي. كاش حاجه بعثوا لي على الانستغرام تاعي، راح نخليه في صندوق الوصف، اللي هو كوكي كوافير لا كوكي بوين بيوتي 16، غادي نخليهم هو الفيسبوك في صندوق الوصف، اي حاجه ابعثوا لي فيهم. دونك شنو نقول لكم، تهلاو لي في رواحكم وصحه فطوركم، اي على بروشين فوا ان شاء الله، انتظروني.